كحه مزمنه، ودي شكوى عند ناس كتير. يا دكتور انا ما بدخنش، عندي كحه في زوري كده ماسكاني بقالي 3 شهور، اخد دواء كحه، اروح للدكتور، اما رايح على الجيوب الانفيه والكحه زي ما هي. يا دكتور اقول لكم احد علامات نقص كالسيوم الجسم هو الكحه المستمره. تخيلوا جسمك بيقول لك الحقني بالكالسيوم يا محسن. فلو انت عندك كحه مستمره وانت مش بتدخن ومش برد، مش دور برد 3 4 ايام ويروح، وكحه مستمره ناشفه، خد كالسيوم. ايه يا دكتور ده انت عامل حلقه كامله اوعى حد ياخد كالسيوم. جاي تقول لي الناس دلوقتي خد كالسيوم؟ لا، عندي نقطتين. اول حاجه لما بناخد كالسيوم لما الجسم يقول انا عاوز كالسيوم، وده نادر قوي من الكحه. ثاني حاجه انهي كالسيوم؟ روح كده